هنا المستشفى اقليمي، لقيت الطبيبة هنايا في المستعجلات 4 السوايع وانا كنستنى هنا. فاش سولت عليها قالت لي يومين وانا هنا في المستشفى، يومين وهي بوحدها خدامه ليلة ونهار. كنلقاو انت في la sécurité سيدي، انت فين ثاني سيد العمير؟ راه ما كنلقاوش حنا شي اطباء هنا بحال هادو اللي كنشوفوا تبارك الله دابا هنا. سيد العمير، سيد الوزير، فاش كنجيو كنلقاو واحد الطبيبة اللي كتسد المستشفى الاقليمي كامل. راه عيب وعار باش تكون واحد الطبيبة في المستشفى الاقليمي. راه حنا بشر ماشي غير سيد العمير باش نكون ولا لا. سيد العمير، قام انا وياك خصنا نبدا هذا الشيء خص يكون ديما. هذا الشيء ماشي حتى يجي سيد الوزير ولا سيد العمير عاد الانسان يجي هنا. راه اتفق كنلقاو هنا واحد الطبيبة هي اللي كتبدا المستشفى الاقليمي كامل. راه الشيء حنا ماشي غير حنا بشر، راه يجي منا خصنا ديال نبدا، يجي منا خصنا ديال نبدا. احمد، اسمع اسمع اسمع. شو سيدي المود كان الشيخ من وانت فشا يجي منا مرة ثاني. زعما سيد الوزير، حنا شحال من مرة كنجيو هنايا لا بينا السيد الوزير. واحد المرة دابا المعاناة ديالي كي كنهضروا. سيد الوزير، اسمح لي الوالد يقول لك سيد الوزير، اسمع سيد الوزير، ما عندي قال سيد الوزير كيسيور ما يسيور وقصاك سيد الوزير باش تفهموها مليح. انا معتقل سياسي، انا من المنكوبين ديال الفيضانات. وذكرت سيد العميد ديال 2008 مشات لي الدار سيد العميد، ما عوضوناش سيد العميد ديال المنكوبين حنا سيد الوزير. واحد النهار l'ambulance هنا سيد الوزير، جينا نديو l'ambulance ما كانش الشيفور سيد الوزير. تهضر بوحدك ولا غتسمع؟ غنصنت سيد العميد، انا كنطلب هادشي يبقى ديما سيد الوزير. تصنت وليدي، تصنت وهضر معاك فين تهضر دابا. شو قصة سيد العميد؟ سيد الوزير، حنا بلا ما تهضروا لي في الودن. انا كنهضر مع سيد الوزير وسيد العميد عم كنهضر. السيد الوزير غادي يهضر الله معاك. يجعل البركة. قال سميتو وقع عند هذه المستشفى، انا عارف شنو كيوقع سيد الوزير في المستشفى. راه هنايا ماشي حتى يشوفوك سيد الوزير وعاد يوقفوا معاك ولا يلبسوا البدلات البيض. راه فاش كنجيو كنلقاو سيد الوزير واحد تيبان لي هنايا في المستشفى الاقليمي وكيسيتونا العرويه، كيسيتونا الناظور، وحنا سيد الوزير عندنا مستشفى اقليمي. خليه يهضر، خليه احمد، خليه يهضر، خليه يرد عليك، يتجاوب. تصنت وليدي، الله يهديك. انا جيت شوف كنهضروا كلشي كنشوفوا كاملين. قلنا هكا. واه سيد الوزير، مرحبا بك عندنا هنا. واه. هنايا. واه. شوف الناس كنعرف واه. الناس واه. اطباء وشوف واه. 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 وغادي نرجع. وان شاء الله. وغادي مرحبا بك ان شاء الله، بارك الله ما فيك. عندك مناش تخاف. كاين ما هادشي. تبقاش داكشي. انا علاش قلت لك هادشي خصو يبقى ديما سيد الوزير؟ غيبقى داكشي. واش فهمتي كيفاش ولا لا؟ انا كنقول لك غيبقى، غنقول هو لك. كيساوى. لا. كيساوى. راه جايب معايا المديرين، جايب معايا الناس ديال المركز وغنرجعوا. إن شاء الله، مرحبا بك. إن شاء الله. وغنتبعوا، ومازال عندنا الخدمة هنايا. واه، إن شاء مازال الله. عندنا المستشفيات، مازال عندنا المشاريع. واه. وغنرجعوا وغنزيدوكم الاطباء. إن شاء الله. هاد إن شاء الله. واه، إن شاء هاد الشهر الله. غنزيدوا الفرمليين وغنزيدوا الاطباء. إن شاء الله. وغنوقفوا على هادشي باش كلشي. راه منين فتح سيد الوزير المستشفى ما خيطوش شي واحد هنايا، كيسيتو الناظور. راه عيب وعار هادشي، والله الا عيب وعار. المستشفى الاقليمي ديال الريف كامل سيد العميد وحشومه، راه هادشي عيب. راه غير كتمشي غير سيد الوزير كتبقى واحد في مخور موراك سيد الوزير. واه سيد العميد، واه. واش تهضر بوحدك؟ لا، كنهضر واه. دابا هضرتي. انا غادي نهضر معكم هذا النهار وها غادي نمشي. واش فهمتي كيفاش؟ ولا عمرو تشوفوني يعني. والله. واش فهمتي كيفاش؟ اسمع احمد، واه. خليه يرد عليك. واه سيد العميد، واه. دابا انت هضرتي. واه. والسيد الوزير هضر معاك ياك؟ وحنا ماشي بعيدين منك، حنا قرابين لك. حنا كان واخا تهضر غير شوية غنسمعك. اذا هذه الرساله ديالك راه وصلت. واه. والسيد الوزير قال لك اودي ما تيهاش شنو كاين، شنو غادي دار وشنو غادي دار وشنو غادي. صافي، حنا غادي نتبعوا فين تيكون هذا الوضع. ان شاء الله. صافي، ما كنشوف السيد الوزير هنا، شوف حتى واحد ما كيهضر على هذا المستشفى هذا. واش تشوف الدريوش مع السيد الوزير كما كتشوف. يلا، يلا. لحقاش علاش السيد الوزير؟ عارفين ما كاين شيء هنايا، راه ما كاين والو هنايا، فهمتيني؟ واخا دغيا سميت دغيا ولا كلشي كلشي خصها ندايس، ولكن مرة غنبقاو المسؤولية ديال امام الله. شحال من واحد غنروح عارويه، روح غناضوا مستشفى اقليمي.